بيت شعر حبيت تقوله الشخص وما صارت الفرصة. ترضاها علي اتأذى من تبعد، زعلتك نعم بس ما كنت اقصد، محتاجك بقد ما قصرت وياك، واتمنى اذا شفت الرسالة ترد. بيت كتبته وبعدين عشت حالته. شوف، فترة من الفترات كنت احسد الانسان اللي يبكي بصراحة، يقدر يطلع اللي بقلبه، يبكي، يقول انه انا تعبان. حتى فترتها كتبت: احسد كل من يخلص صبره وينزل دمعه قبال الوادم، هنيال اللي يتذكر ناسه ويظل مشتاق وما نايم. اتمنى اضعف وابكي هواية، اكثر حالة تأذي الواحد من يصير اقوى من اللازم.